السلام عليكم يا شباب. اليوم راح اخذكم معي على يوم كامل بدانانج بفيتنام، من اكل، تمرين، نصائح بالتمارين، وشويه لفه بالبلد. وبرضه راح اخذ الشقه اليوم غالبا، وراح نروح صلاه الجمعه اليوم الجمعه عندي. فبرضه هي يعني بورجيكم الجامعه غير. واذا اول مره بتشوفني، معك كابتن هادي محميد من فلسطين الداخل، وحاليا بالفيتنام. نقلت هاي النقلة عشان أركز على التدريب الأونلاين والمحتوى، ودربت أكثر من 150 شخص عشان يخسروا الدهون ويشدوا جسمهم بدون حرمان، بدون كارديو، بأقل من 5 ساعات تدريب بالأسبوع. وكل هاي السفرة وكل هاي الفترة الانتقالية اللي عندي هدفها بس إني أركز على التدريب الأونلاين وعلى المحتوى أكثر. خليني اليوم أخذكم معي على نقلة بالفيتنام. اليوم كنت لازم هسه ألتقي معي تاع الشقة، بس أجل اللقاء ساعة. المهم مش مشكلة. وبالنسبة للايفون، على فكرة يا شباب، اللي متابع اخر فلوج اللي ما بيعرفش، فانا ضيعت الايفون بالمطار بابو ظبي بالكونكشن. حاليا الكيتو شحنته للفيتنام. الحمد لله الكيتو بسرعة، وحاليا بنشحن. فهاي يعني مؤشر وإشي مبشر بالخير ان شاء الله. واللي هنا مستصعب صراحة بفيتنام شغلة ثانية، من ناحية التمارين، من ناحية الاكل الصحي. منتجات البروتين كان بشوفها انها قليلة، لازم ادور على محلات اكثر. يعني مثلا تعرفوا اشياء زي زبادي يوناني، كريملي برو مثلا، شوكو برو، مشروبات بروتين. اول شيء مش من هذول الاشياء شفت لقيتها قليله، وحتى سعرها غالي. يعني مثلا الواحد هنا حول 8 شيكل، يعني بالدولار $2، $2.5 فيتنام. فشكله الطلب عليهم مش عالي. فهاي اللي لازم برضه حل هاي المشكله، لانه اغلب الاكلات اللي هنا شيبسات وشوكولاته وكذا مليان سعرات وعلى الفاضي. فهاي عندي مشكله حاليه، اللي لازم الاقي سوبر ماركت اللي تلاقي هاي الشغله. وشغلة ثانية برضو أورجيكم مونستير. هي المونستير هي المونستير عامل دايت، الحجمها 350 مل. ثواني، ده 350 مل. شايفين حجمها؟ عامل دايت. فهاي من ناحية مونستير. اللي بيعرفش، فأنا ما بحبش لا القهوة ولا الشاي بشكل كبير. الشاي يعني بالصدفة أشربه، فاعتمادي بالكافيين على مشروبات الطاقة زي مونستير. الريد بول بحبهاش كتير، فبعتمد على المونستير حاليا. هاي بالنسبة للصعوبات الحالية أول يومين بالفيتنام. غالبا خلينا نشوف الشقة الجديدة، وبرضه هي بمنطقة حيوية شوي. يعني بتسأل علي ابن علاقات وكذا، وسعرها مناسب تقريبا. يعني تقريبا $400، 350 بالشهر. منطقي بهيج محل. والشقة نفسها كبيرة، فبتساعدني برضه بتصوير المحتوى، الشورتس والفيديوهات اليوتيوب. وخصوصا الفترة الجاية راح أفتح لايفات على التيك توك، بهدف إنه أفيد الناس أكثر، أو الناس إنه غالبا أعمل هاي اللايفات يعني أخذ منها اقتباسات أنزلها بالشورتس، وبرضه إنه أنزلها كفيديو يوتيوب. هذا اللي قاعد أفكر فيه. فهي برضه بتساعدني إنه مش تبقى شقة كتير صغيرة، ففيش محل أحط تجري أو شيء. ومقارنة بآخر فيديو، زي ما قلت لكم شباب، أنا جديد بالفلوجات، فياريت أي نصائح بالمحتوى، أي نصائح للتحسين، دائما اكتبوا لي بالتعليقات عشان نطور ونحسن أكثر. بس حاليا بالساعة القريبة راح أروح غالبا أشترك شوية منتجات اللي تساعدني من ناحية يعني أشياء أكلها على الجانب. يعني صراحة اللي عندي جرانولا وزبادي يوناني وثلاث خبزات مقطعات وخلص. فامبارح بالليل موت الجوع، ما عرفت شو أكل. هذا اللي قلت لكم إياه، زبادي يوناني، يعني 15 جرام بروتين. تطلع مع هاي 1+1 بيعطوك. يعني أنا ما أعرف إيش عندي. مونستر ومونستر. لازم لازم أجيب أشياء. فضلي قاعد أسويه. غالبا راح أشتري شوية أشياء اللي يعني أشتري من السوبر ماركت فتساعدني. اللي اكتشفته هنا السوبر ماركت تاعت السياح تيجي أغلى. بس المشكلة بالسوبر ماركت، رحت على السوبر ماركت اللي محليين فيش فيها شيء ما شاء الله ولا شيء. يعني بس مونستر اللي جبته من غاد أرخص شوي. ومن ناحية الأكل أو الكذا، فكله زي ما كنت شيبسات وشوكولاتة وكذا، فمش راح يفيدني كثير. وخصوصا إن بهاي الشقة فيش عندي مطبخ، فمش راح أجيب أشياء مثلا تنطبخ بيض مثلا أو كذا، إنه فيش عندي مطبخ أصلا. الشقة هذيك الجديدة لا أكيد. يعني هاي المشاكل أو الأشياء الحالية يعني. فخلينا ناخذكم معي على نروح السوبر ماركت، جيب كم شغلي تساعدني بالليل ونروح. شوفوا هنا مدخل الشقة عندي، سمك. يعني الأجواء الفيتنامية. بس على فكرة اللي اكتشفته هنا إنه في سياح ملان يعني أكيد. بس قصدي مش متوقعتش بهاي الدرجة. أو أنا بمنطقة سياحية على الأغلب، هذا اللي كريتو.
ففي سياح يعني مش لحالي، حاسس إنه بس فيتناميين، فليش بيسهل عليك يعني. حتى من العلاقات يعني امبارح اتعرفت على 2، واحد روماني وواحد بريطاني، وواحد من بريطانيا متقاعد هيل الله يهدي باله. فبتسهل هاي الشغلة يعني مثل من العلاقات لو بدك إشي. وبرضه دلت مطعم تركي حلال قريب علي، فبرضه بتسهل إنه في يعني أشياء قريبة علي، مش إنه بدي أسافر كل شي على جراب وكل شي بالتاكسي عشان هناك الأشياء. يعني الحمد لله هنا الأشياء قريبة كتير. السوبر ماركت هنا قبالي، هون السوبر ماركت. أنا اشتريت كم شغلة راح أصورها. بالآخر اللي جبته من السوبر ماركت مانجا، جبنة صفرا، وجبت حليب للجرانولا. السبب اني عملت هيك شيء لانه مثل ما قلت فيش بروتين، مصادر بروتين يعني، بس تونه وبيض. وصراحه فيش الشيف عمل تونه وشيء مثلا هنا لانه بسبب يعني فيش مطبخ يعني بظبط تونه بس مش راح تبقى احسن شيء. صراحه بحبش التونه لحالها، وبيض لانه فيش مطبخ يعني فيش شيف اسوين. فبهيك حال اللي عملته انجبرت انه ازيد الدهون شوي. يعني جبنه صفراء فيها شويه بروتين بس فيها شويه دهون، فهذا بيساعدني ازيد الشبع. خليت اكلي اغلبه يعني صحي مثلا، او طبيعي مثال يعني زي الجرانولا مثلا بتساعدني اشبع شويه زياده. الشوفان بحبوش بسبب الوجع بالبطن، فعشان هيك ما اخذت الشوفان جبرت جرانولا. وزدت شوي الفواكه عشان ازيد كميه الالياف بالوجبه وازيد حجم الوجبه بدون سعرات عاليه. المانجا كانت الخيار الموجود بالسوبر ماركت فجبتها. هسا اللي حابب اوضحه من هاي الشغله، يعني انت دائما يعني دايما مثال لما انت بمحل زي هيك ما فيش عندك مصادر بروتين، تروحش على خلص مثلا ما هو فيش عنده مصادر بروتين، شو عمل؟ خلص افتح من الاكل، يروح على قهوه مثلا، كل اي شيء، يروح على سوبر ماركت جيب شوكولاته مثلا. خلص طب اعمل بالموجود، يعني فيش مصادر بروتين. جايب بقدر مثلا خلي اغلب اكل صحي، تمام. مثلا جايب بقدر انه شوي مثلا اجيب مصادر دهون فيها بروتين زي الجبنه مثال، بدل ما اروح اجيب زبده فول سوداني سعراتها كثير عاليه طعمها حلو فباكل منها كميه اكبر، فبتخليني استصعب انه سعراتها تبقى عاليه بشكل يعني على الفاضي بدون شبع يعني، بس انه استمتع بالطعم. نفس الشيء الحليب مثلا، هل في احسن مصدر بروتين؟ لا، بس انه بهدف انه ازيد الشبع شويه، احسن من طعمي، وبرضه في شويه بروتين فبتساعدني. هاي الشغلات بنصحك فيها. نفس الشيء وانت مسافر لما تروح على محل يعني مطعم، تمام، تاكل وجبه من برا، اما مش 3 وجبات من برا خلص ماني مسافر بخربها، ما هي خربانه. لا، اعمل اللي بتقدر عليه. مثلا حاول تضيف مصدر بروتين مع كل وجبه. عن حالي مثلا امبارح على الفطور اخذت بيض مع خبز اسمر، هذا الوجبه اللي اخذتها. ما اخذتش شيء اشربه، حتى لما رجعت شربت مونستي بهدف انه اوفر سعرات يعني. ثانيا بالعشاء اخذت دجاج مع معكرونه وسلطه، بقى فيها شويه مثلا شو اسمه، تعرف، شويه بهارات، شويه صوصات، يعني نقدر نقول سعراتها مش اقل شيء، بس يعني هذا الموجود. مش انه مثلا رحت بدل دجاج خلص يلا مكاني مثلا، طلع. فباجي باخذ مثلا الشيء اللي بوفر فيه سعرات ازيد، بشبع اكثر، وبرضه مستمتع بالاكل تقريبا نفس الطعم. هسه هاي بنصحك فيها لما انت مسافر مثلا زي اللي انا قاعد بسوي، انه مسافر لفتره، انا مش مسافر يومين ثلاث وبعدها راجع، لا يعني على الاقل شهر، تمام. فلازم من البداية أبدأ ألزم حتى لو بالتدريج عشان ما أخذش هي 100% 0%، بديش العقلية، فببدأها من البداية. فهي بس حبيت أنبه عنها. أما إذا أنت مسافر يومين ثلاث حابب شوية تاكل أكل قد ما بدك عادي يعني، بس قصدي ما أنت مسافر لفترة أطول، أنت مسافر مثلا للتعليم أو شيء، أو حتى مثلا فترة أسبوعين وأكثر زي اللي بيجوا على هالدول هنا، فمش إنه تخرب أسبوعين، لأنه ساعتها تخريب كبير لفترة طويلة راح يخليك تزيد وزنك بشكل كبير بدون ما تحس، فتحس إنك خربت كل شيء وتستصعب حتى لما ترجع إنك ترجع تلزم. بس هي حبيت أنبه، أنا أعطيكم ملاحظة. خلونا ناكل الوجبة، بعدها غالبا أسوي شوية شغلات بدي أتدرب عليها من ناحية المبيعات صراحة، وبعدها بدي أطلع على الشقة وباخذكم معي غدا. حاليا يا شباب وصلت حاليا على الشقة المطلوب، يعني على الشارع، يعني نستنى باللي راح يستقبلنا عشان نشوفها ونشوف إذا عجبتني يعني، وغالبا استلمها الأسبوع الجاي. فراح ألاقي أخرى شقة تاني بإير بي إن بي آخر أسبوع لحد ما أستلمها هاي إذا عجبتني. لما جيت أنا هنا بالفيزبا، شو معناها بالعربي؟ بالموتور. جيت لهين، وما شاء الله هنا فيش قوانين، فكمية الرعب هنا أعلى إشي. فاللي فكرت فيه صراحة بهيك لحظة قلت شو أسوي، شو بده يصير نوكا وتنطب شيء ده شيء. فكنت عبالي أجرب يعني، بصراحة بحياتي ما ركبت موتور يعني مع واحد يعني بحياتي. فجربت. ما شاء الله يعني فيش قوانين، فخطير ليش شوي يعني، بس نتعلم عادي. مش ما أعتقدش أجرب آخر مرة، بس يعني بأخذ تجربة حلوة والله. فهي من هاي الناحية. وثانيا
دايما والله نصيحة، دايما لما تساوي شيء جديد أو أي شيء اعمل سلحانة. شو أسوأ شيء راح يصير؟ أسوأ شيء عرفته شو تعيش معاه، حاول إنك اسعى أعلى من أسوأ شيء إذا الشيء بتحكمك، يعني مش زي بتاع الموتور. بس هاي نصيحة راح تريحك ذهنيا من التفكير الزايد، وهسه بصير كذا وهسه بصير كذا وهسه بصير كذا. خلص ريح حالك، حاول إنك تفكر شو بقدر أسوي، شو أسوأ سيناريو، شو بقدر أسوي عشان ما بتكش بأسوأ سيناريو، واستمر بهذا الشيء. هاي بالنسبة لنصيحة بس على السريع. وهسه بنستنى تاع الشقة ونشوف عجبتني ولا لا. هاي الحارة اللي أنا فيها حارة حلوة، يعني تقريبا أشياء. خلينا نشوف ونلف بالشقة، راح أحاول أورجيكم إياها ونقرر. طيب يا شباب، التقيت معها وبالآخر اتفقنا على سعر الشقة، يعني حوالي 1200 شيكل تقريبا، 400 دولار بالشهر. منطقي. غالبا زي ما قلت بشهر الخمسة، يعني بعد أسبوع يوم السبت الجاي. هاي من ناحية الشقة ممنوع أصور فيها، بقت في ناس جوا فممنوع، فعشان هيك إنه ما صورتش فيها. بس يعني شقة صغيرة ركز فيها على المحتوى، ركز فيها على التدريب الأونلاين، فيها مكتب، فيها مطبخ، فيها الأساسيات، فبديش شيء ثاني. أنا مش جاي ألعب هنا من الآخر. فهم من هالناحية. هسه حاليا رايح الجامعة، صلاة الجمعة، بعدها نروح على الجيم، بعدها أعطيكم شوية نصائح بالجيم عن التمرين التغذية، بعدها غالبا ناخذ وجبة، وبعدها نشوف شو نسوي. فهي الخطة الجاية. السلام عليكم يا شباب. ما زبطش، طلع الجامع سادين والبوليس فيش تصريحات. لينا التكييف مع 8 واحد برضو اللي واقعين نفس الفهم، اللي في مفكرين في جامع. جينا نصلي الجمعة فيش حدا، صلينا جماعة حوالي 10 وروحنا. بس والله استفدت إنه تعرفت على 8 واحد، أخذت انستغرام، فبتستفيد خصوصا بالغربة. يعني بدك أي واحد أكيد بدك تاخذ رقمه وتاخذ انستغرامه، لو صار أي شيء اللي تبقى حدا اللي تقدر تستعين فيه. أظل يعني من ناحية الجامع صلينا فيه، يعني هيك الجامع صغير مسدود بس حاليا، وما أعتقدش في جامع ثاني بدنا. الجمعة الجاي نشوف شو نعمل. غالبا ندور على واحد ثاني أو نرجع هنا نسوي نفس ما سوينا اليوم. بس ما كانش في خطبة يعني. الخطة حاليا نروح على الجيم، بعدها نروح ناكل وجبة، بعدها نشوف شو نسوي. هاي الخطة الحالية. حاليا وصلت على الجيم أخيرا. على فكرة غيرت رأيي من ناحية الموتور. أخذت 3 مرات الموتور بعد ما قلت لكم إنه هاي أول مرة وآخر مرة. لا، غيرت رأيي والله حلوة يعني، برضه أرخص حتى الموتور وش اسمه، واللي حرج فيه أسهل، بس بتحس هيك بدك تموت كمان مرة. إنه هنا فيش قوانين، يعني لا دوار بوقفوا، مرات رمزوا الإشارة يعني بقطعوها، ومرات اللي ما فيش حق أولوية بالمرة ولا مشاة ولا شيء، ففيش قانون، فبتخاف شوي بس تتعود. هذا ورجيكم الجيم كواني. والله أنا كتبت هارد كور جيم مجاني، وما لا أعتقد هارد كور ولا، بس يعني كبير شوي فنقدر نتدرب فيه. خلينا نجرب هسه، فوت عليه ونشوف. لقيت بالجيم هاي ABE بالشنم فلسطين، ومع موزي حوالي 7 شيكل منيح. وبرضه الجيم يعني دخول لي يومي 10 شيكل، ليش؟ منطقي. خلينا ناخذها وبعدها نبدأ التدريب اليوم والله مش عارف، غالبا يكون شوي عشوائي زي آخر مرة. فول بادي غالبا ناخذ تمرين على جنب واتدرب فين. خلينا نشوف اليوم كيف راح يمشي، وراح اعطيكم شويه نصائح بالتمرين التغذية عشان ما يبقاش الفلوج بس حياة عمي. صراحه بحب هاي الشغله، انه بقدر تستفيدوا مش بس تستمتعوا. فهاي بالنسبه للفلوج. خلينا نشرب وين وناخذ راح التمرين. راح العب اول تمرين جست بيست. اليوم راح العب فول بادي، يعني لا غالبا ابر. تمرين صدر، تمرين باين، تمرين بايسبس، تمرين ترايسبس، بيتشفي. من ناحيه الجيم مليان يوم ما شاء الله، الساعه 12 مليان. غالبا راح احاول قد ما اقدر اصور ويبقى ليش قريب علي. تفكير دائما قبل اول تمرين العب جوله لو جولتين وزن خفيف لوسط بحسبهاش، بس بهدف انك تجهز العضله نفسها وما تكسرش سيت نفسه، انه تيجي تلعب اول سيت وزن خفيف، ثاني وسط، اللي بعده عالي. لا، تعال مثلا العب سيتين زياده كل جوله، يعني كل سيت 15 عده وما تتعبش فيها، بس هدف انك تجهز حالك. بعدها من اول سيت انه تبدا باثقل وزن تقدر تلعب فيه، اداء صح توثق الفشل العضلي من اول سيت. هاي الشغله تخليك تستفيد من التمرين من اول سيت، ومش انك تخسر مجموعات على الفاضي وتزيد تمارينه، لانه هاي الشغله رح تخليه تمارين اكثر، 6-7 تمارين باليوم للصدر مثلا، 4-5 للترايسبس، لانه عندك 3 جولات من 4 اللي بتلعبين دائما على الفاضي وبتتعبش فين.
فبس قاعد بتزيد جانك فوليوم أو جولات زيادة بدون ما تستفيد منهن، فبس قاعد تحرق وقت. فهي نصيحتي راح تخليك تختصر تمارينك قسم للنص، ومع هيك تتطور أحسن، تبني كتلة عضلية أكثر، والتعب عندك يخف، مفاصلك أريح، وتختصر وقتك بالجيم، ما تقعدش ساعتين وثلاث. هاي بنصحك تطبقها. بسم الله. وزن خفيف. حملت جولتين زيادة معنا. هسه نبدأ بأول جولة حوالي 37 كيلو كل جهة. راح ألعب بشكل حسب رأيي راح توصل 5 ل 8 عدات، توصل الفشل العضلي من أول سيت واستفيد من أول سيت. خلينا نبدأ. بسم الله. راح أعطيكم نصيحة من ناحية التمارين نفسها. بشوف كتير ناس اللي مرتبطة بالعدات، يعني أنا بادي هذا التمرين راح أوقف على 10، تعبت ما تعبتش حتى بقدر أسوي أكثر، بقدر أوقف، لا بسوي 10 وبوقف السيت اللي بعده بزيد وزن. وهذا الشغلة راح تخليك إنك تلعب سيتي أكثر، عدات جولات أكثر، تطول بالنادي برضه تحس بتعب أزيد. أنا اللي نصيحة واللي بقوله دائما للمتدربين عندي، خلي عندك نفاق عدات. شي يعني أنت مثلا زي ما أنا قلت هسه تلعب من 5 ل8 عدات، وصلت حاليا 5.5 6، غالبا الجولة الأخيرة راح أخفف شوي الوزن. شو السبب؟ أنا لعبت من 5 ل8 عدات، حاليا 6. الجولة اللي بعدها لو شو ما أعمل غالبا العدات ماكسيموم توصل 6 أو تنزل شوي ل5، والجولة اللي بعدها نفس الشيء راح توصل 5 وغالبا 4 بأغلب الحالات، لأنه طبيعي لما توصل الفشل العضلي العدات بين المجموعات تقل. أما أنت لو بتلعب كل جولة قاعد توصل مثلا 10 عدات والوزن قاعد بزيد، أكيد أول جولتين سهلة، أكيد تقدر تسوي أكثر. وإذا عداتك ثابتة بكل التمارين، كل التمارين 10 عدات، غالبا تقدر تزيد الوزن أو العدات، لأنه أنت مش منطقي بأول جولة اللي عندك فيها أعلى طاقة وأقل تعب قاعد تلعب بنفس وزن وعدات، آخر جولة اللي طاقتك قلت والتعب زاد. فهي مهم تنتبه لها. وشغلة الثانية، أحسن طريقة عشان تعرف العدات المناسبة، خلي عندك نطاق بشكل عام بين 5 ل 30 عدة وقريبة للفشل العضلي أعطيك نفس النتيجة. أما نصيحتي تزيدش عن 15 كحد أقصى، إنه غالبا بعدها يصير عندك تعب بالتنفس وتعب بالعضلات المساعدة. هسا خلينا نقول أنت حاطط عندك حد مثلا تشيست بريس من 5 ل 10 عدات مثال، لعبت أنت أول جولة وصلت 8 عدات الفشل العضلي، معناها الوزن المناسب خليك عليه. طيب أنا مثلا لعبت، خلينا نقول مثال ثاني، لعبت أول جولة لعبت 4 عدات ومش عارف أكمل ولا أسوي عدة زيادة، معناها الوزن ثقيل، الجولة اللي بعدها بخفف. والعكس صحيح، لعبت وصلت 10 عدات سهل فاستمريت لحد ما وصلت حوالي 13 عدة وتعبت عرفتش أكمل، معناها الوزن خفيف، الجولة اللي بعدها بقدر أزيد. فهي الشغلة من أحسن الطرق اللي بتساعدك تحدد الوزن اللي بتلعب فيه، وبرضو إنك ما ترتبط بالعدات. يعني انتبه، أشهر غلطة بشوفها خلص أنا على 10 بوقف، وصلت 10 تعبت، في 10 ما تعبتش بوقف. هذا الإشي غلط، حبيت أنبهكم عنها وبنصحك تطبقها، راح تشوف إنه بشدة تدريبك أحسن توصل الفشل العضلي من أول جولة، فبتخسر وقت تمرينك. أنا أكلت أول تمرين، ثاني تمرين راح ألعب بايسبس، لأنه تمرين ظهر ملاني، سألته على كده ضايل لك كل 10 دقائق، قلت شكله مطول، فخليني أكلت على البايسبس، بلعب تمرين بعد ألعب ظهر بعد الصدر. بحب أنوع أنا، مش إنه ورا بعض مثلا العضلة نفسها بعد أخلص التمرين العضلي كلها، لأنه راح غالبا يسيبني التعب أزيد خصوصا من التمرين. Thank you. لعبت 14 عدة وبحس إني بقدر أسوي أكثر، بس تعب التنفس شوي وقفني. أثقل الوزن وأكل العدات، صراحة العدات العالية خصوصا فوق 10 بحبش ألعبها، بحس بتعب فيها زياد. خلاص بعدين راح أسوي الست اللي بعده. حاليا ضايل ستين، أقدر ألعب بظهر زي ما قلت، ونبدأ التمرين اللي بعده. من النصائح اللي بنصحك إياها لما
تتمرن خصوصا عشان تتجنب العشوائية، سجل أوزانك وعداتك. أنا بعرف اليوم مش مسجلهن لأنه زي ما قلت هذا الأسبوع عندي تمارين شوية على الله مش ثابتة وبغير حسب الجيم، لأنه بعد مش مستقر بجيم حتى. فهاي الشغلة رح تساعدك إنه تتجنب العشوائية. خلص أنا عارف شو اتدربت آخر أسبوع، شو لعبت، قديش الوزن اللي رفعته، قديش العدات اللي لعبتها، فبحاول الأسبوع اللي بعده ألعب الوزن أو العدات. الأغلب بيقول لك أنا حافظ أوزاني، مستحيل. وإذا تحافظ أوزانك وعداتك غالبا وقعت بالغلطة الأولى اللي حكيتها قبل شوي، إنه عداتك ثابتة، إنك بتزيد بين الجولات، فقاعد بتخسر جولات وبتضيع وقتك على أشياء بتقدر تستغلها وتستفيد منها بشكل أحسن. فتسجيل أوزان أخرى تقدر تستغلها يعني في تطبيق سترونج، في منه نسخة مدفوعة وفي أغلبه مجاني، يعني تقدر تستفيد منه حتى ببلاش. وبرضه حتى وقت الراحة بحسب لك إياه، إنه أنت بتحدد وقت الراحة، ففيش حاجة تتطلع وتتذكر قديش بدك تريح، دقيقة ونص، كله محسوب لك وأوزانك وعداتك واضحة، فبتتجنب العشوائية. أنت رايح على الجيم عارف بالضبط شو بدي ألعب، شو التمارين، شو الأوزان، شو العدات، كل شيء سجل. ومش تروح حسب نيتك، حسب صاحبك شو بده يتدرب، فتيجي بجدول إني مش عارف بالضبط شو راح تساوي. هاي نصيحتي راح تفيدك كتير، خصوصا إنك تتطور أسرع، وإنك قاعد تطبق واحد من أهم المبادئ للبناء العضلي اللي هو زيادة تدريجية، إنك تتطور بين الأسابيع بالأوزان والعدات. فهاي نصيحة مهمة راح تفرق معك التمرينة. صدقني مع متدربيني لأني بطلب المتدرب يسجل أوزانه وعداته ويحاول يزيد بين الأسابيع الوزن والعدات، هاي الشغلة راح تفرق معك. بلش عند النفس يروح. هسا التمرين راح ألعب ظهر لكول داون. الجولات شوي خففتها اليوم، بلعب ب3 جولتين لكل تمرين، راح ألعب 6 ل7 تمارين. السبب إنه نوم شوي خففت أيام مش أحسن إشي، مش حابب أشد زيادة. اليوم الساعة 3 الصبح توقيت فلسطين، على 7 بتوقيت فيتنام، عشان بكب على قصة الشقة وهيك إنه بدي أروح أفحصها، فاضطريت أصحى بدري. بالآخر التقيت معها على 11، سيت على الفاضي. بس المهم فانجبرت إني أصحى بدري عشان هاي الشغلة. فيعني تقريبا أنا نايم 5 ل6 ساعات. امبارح نفس الشيء 4، اليوم اللي قبله 3 4. فالنوم مش أحسن إشي، مكبشت بزيادة عشان التعب الجسم ما يزيدش يعني، وخصوصا الأكل مش أحسن إشي، البروتين مش أحسن إشي، بسبب إني بواجه صعوبة بهاي الشغلات، فليش أشد زيادة. وبرضه أول أسبوع مثل ما قلت لكم الأسبوع على الله، بدون تمارين ثابتة، بدون تسجيل أوزان وعدات. بس بهدف إنه أرجع يعني أبدأ بالتدريج بالإشي شوي شوي. الأسبوع الجاي غالبا يبقى الوضع مستقر أكثر، فاهم، أكثر الأكل، كيف أوصل للبروتين، لكن شقة فيها مطبخ فأطبخ قسم الأكل، وهذا بيساعدني ألزم أكثر خصوصا بالأكل. فاللي راح أسويه أوضح لكم هاي الشغلة. ونصيحة الثانية بشوفها كتير ناس توقع فيها بالسفن، بس أرجع أقول إني أنا مسافر مش رفاهية طشي، مسافر عشان أركز على الشغل أكثر. بس بشوف إنه ناس بتوقع فيها بالسفريات الرفاهية، بوقف كل شيء، تمرين، أكل، نوم، صفر بروتين، كل أكله عالي بالسعرات. وهي حكيتها بأول الفيديو. شو السبب؟ حجة ما هو شو أعمل ماني سافر، أو خلص ما الواحد يتهنى، الواحد مرة واحد عايش. الموضوع مش هيك، الموضوع إنه ببني وبزيد من عقلية الصفر ل100%. يعني أنا بظروف منيحة بلزم كل اللي بقدر عليه، أنا بظروف مش أحسن إشي شو اسمه بوقف. فبتشوف إنك مثلا أول ما صار عندك حرب مثلا قبل الشهر، أول ما صار عندك امتحانات، ضغط شغل، جوزت، خطبت، مسؤولياتك زادت، وقف التمرين. أول إشي وقفت أكل صحي. ليه؟ ما هو فيش عنده وقت، لأنك متعود دائما تبدأ بالظروف 100%. فهي الشغلة بتزيد وبتبني عندك هاي العقلية. فنصيحتي دائما يعني لما تسافر لو تعدل نص الأشياء، يعني أكل مثلا تحاول بس إنك تزيد بروتين شوي، افتح كل شو بدك، بس مثلا زيد شوي البروتين، خطواتك زيد، مش كل شيء بعد تعمل بس على التاكسي. تمرين مثلا حتى لو نص تمرينك، بدل 4 أيام كنت تتدرب بيومين 3، بدل ما تلعب تمرين 6 تمارين لعب 6 تمارين مثلا مجموعة كل تمرين، التمرين يكفي نص ساعة. فهنا انت بنيت انك اعطيت 60 70% 50% من اللي متعود عليه، بس استمريت في الاشي وبنيت العادة. لأن الموضوع موضوع استمرارية، ومش سبق 100 متر وانا بوصل اسرع. وهي من اهم الجمل اللي بقولها للمتدربين عندي، وهي انا شفتها لاني من المتدربين معي فترة الحرب في شوي اللي زاد ضغط عندهم، فبقى بده يستسلم يعني، لحد ما اقنعته انه ينزل التمرين ليومين، ينزل بالوجبات مثلا وجبتين ل3 باليوم، تخفف الضغط عليه. انه حاول مثلا زيد النوم شوي، فالله بيساعدك انك تلزم اكثر وتبني الموضوع كعادة، لأن الموضوع استمرارية. هل بيومين انت رح تبني اعلى كتلة عضلية؟ مستحيل. بس هل انت بهاي اليومين رح
تعرف تستمر تبني العادة، وأول ما تخلص الحرب ترجع تزيد أكيد. لأني أنا فدايما عندك ببالك أنا استمرت بأسوأ الظروف، فبالظروف السهلة ليش بديش أستمر؟ فبتستمر بتشمل وبتشوف إنك وصلت لنتيجة. لأنه دائما اطلعوا خصوصا بموضوع الجيم والتغذية، اطلعش عليه مثلا أنا هالأسبوع شو التحول اللي عملته وأنا يوم ما عملت شي خلص بدي أوقف. الأغلب هيك بيوقع فيه، هذا الشهر شو عملت؟ لا اطلع هاي السنة شو عملت؟ يعني 3 أشهر شو عملت؟ 6 أشهر وأنا قاعد بتطور، والموضوع بالتدريج بتوصل. تمام. أما لما تطلع على الإشي بزاوية صغيرة، يعني ظروفي 100% لازم تبكى، لازم أشوف تحول كل أسبوع، هنا بستمر. ما استبيتت شوي يلا السلام عليكم بوقت، لا روح شوف شو الغلطة. مش الغلطة ولكن بالتمارين مثلا حلها. زاد ضغط عندك تقلل التمارين، قلل الوجبات، يعني مثلا دايت بريك اللي هو حسب مدربك. يعني لو ما انت ماشي مع مدرب، او يعني بنصحك دائما تمشي مع مدرب، بس طالما كنت ماشي لحالك حسب انت شو قررت تساوي. بس انه تراعي الضغوطات، مش انه توقف، لا انه دائما ال 20% 50% 30% اللي هو احسن من 0%. موضوع استمرارية. ومجال الجيم والرياضه ككل، يعني انت لما تقطع، وهي كثير بسمعها بالاستشاره بين الناس المعنيين بالتدريب معي، قديش لك مثلا تتدرب موقف سنه ونص، اللي باجل الموضوع ارجع من 3 اشهر 6 اشهر، هي سنه. ليش؟ هي بقلل خواص. فهي المشكله اللي بتصير. شو يعني بصير معك؟ جيت انا وقفت التمرين مثلا بسبب الحرب، وانا شفتها متدربين عندي يعني وقفوا بسبب الحرب. طيب خلصت الحرب يلا نرجع، خلص اسبوع، هذا خلص اسبوعين، خلص كذا افراد، وقفت اشتراكه. قلت له طيب تحب ترجع ارجع. بحاول اودي له فوق يعني رساله تذكير كل اسبوع، هذه بعد الشهر بعد كذا. هنا مشكله العقليه بتيجي، يعني تد ما تحاول مرات تشتغل على العقليه، مش الكل بتزبط معك تسويها. وهي حبيت اوضحها يعني، لانه الموضوع بالعقليه. خلص الظروف 100% برجع لزي، والظروف 100% مستحيل تبكى، ولو بكت راح تبكى 3 اشهر 6 اشهر وبعدها ترجع توقف. طيب بس حبيت انبه عنها، اعتبر بتقدر عليه دائما. استمر الموضوع موضوع استمراريه، وحاول خصوصا مجال الجيم وكمال الاجسام وكله والتدريب يعني تكون، والرياضه نفسها وخساره الدهون تستمر. حتى لو تعبت 20 30% دائما احسن من 0%. هاي بس حبيت اعطيكم ملاحظه قبل ما نبدا السير. حكيت كثير فخلينا نبدا. بسم الله. طيب التمرين اللي بعده راح العب. والله المشكله لما تلعب هيك تمرين على الله، اذا شو اسمه بتعرف شو تتدرب اللي هو 5 دقايق فتش شو العب شو بكاين هيد. ف راح اروح على كتف جانبي بالدمبل، بعدها العب صدر علوي، واحد ترايسبس، وبعدها راح العب اثنين كتف امامي وكتف خلفي واحد منن، وخلص هيك 7 تمارين تقريبا مناسب. راح العب كتف جانبي هسه اصوره، ونروح بعدها على التمرين اللي بعده. غالبا نلعب الانكلاين بريس على الماكينة. يعني هي مش احسن اشي للامانة، بس فيش غيرها. ليش العب دمبل؟ لانه عند الدمبل ملان ناس، صار مستحيل اصور يعني. فهاي الخطة يعني حاليا الخطة البديلة. خلصت اول سيت من الكتف الجانبي. نصيحة مهمة بتمرين الكتف الجانبي، لما تنزلش مرة واحدة، انه خلي الدمبل ينزلك. قد ما تقدر حاول تتحكم بالنزول بسرعة شوي بطيئة، يعني مش كتير بطيء، بس انه حدود ثانية للثانيتين رقم ممتاز. الأغلب بشوفه بينزل مرة واحدة وبيطلع مرة واحدة. فاللي تقريبا نص الحركة شي خسرونها من انه اجره اللي بتزوقش لما اجره اللي بتدفع الدمبل لما ينزل. فبشوف انه قوته رايحة على تقريبا المرجحة نفسها. سمعت عن حالي بشكل عام، يعني بفضل الكابل عن الدمبل مرات، لأنه الدمبل يعني أنت بتسويه غلط، وأنت يعني بالوزن اللي بتلعب بتبير، وتعرف إنه تيجي تنزل مرة واحدة ترفع، فغالبا تلعب مرجح ظهرك فتحط وجع بأسفل الظهر بدون داعي عشان ترفع وزن أعلى. بس الحقيقة إنه وزن نفسه مش قاعد أنت اللي بترفعه، قل من
مدى الحركة نص ساعة ده. هسا بضطر شغلة وأنا تريح بوقت الراحة بين الجولة يعني عن نفسها تكتشف في جانبي. امبارح بقى عندي محادثة مع شخص يعني واحد معني بالتدريب معي، فبقول له يعني بشكل عام أنا دائما بسأل السؤال إنه شو تشوف الصعوبة عندك إنك توصل لجسم الجسم اللي بدك إياه لحالك يعني بدون مدرب؟ قال لي أنا لي 2.5 سنين بتدرب، ومشكلتي الأساسية مع إني جربت مدربين اثنين إنه دائما بحس لما أول ما هيك شوي شوف تبات أبدأ أجرب أسمع من هي المعلومة مثلا سوي هاي أحسن مثلا لتنزيل الدهون فأروح أسويها، يشرب هذا أحسن فأروح أسويه، تمرين هذا أحسن فأروح أغير، فأظل أجرب بسرعة. فأول سؤال سألته يعني أنت مثلا توثق بمدربينك ولا مش كتير صراحة؟ قال لي وتردد شوي وبعدها قال لي بلا وبس تعرف بحب أجرب كنا. شوف هسا أنا بشكل عام قلت له يعني هنا مثلا المشكلة أنا بشوفها أكثر بالتجارب تبعتك إنه مش حاجة تتشتت وكذا. بس حابب أعطيكم نصيحة لأنه خصوصا إنه شفت يعني أنا بشكل عام بالاستشارات بالنسبة للتدريب معي ما أعطيهاش نصائح كتيرة، لأنه الناس شو بتفكر عند الأغلب للأسف إنه أنا والله نقصني هاي النصيحة بعد راح يتطور جسمه كذا والأغلب عنده نقص 80% أشياء غلط، ومش نصيحة اللي بيجربها من هادي بش اسمه استشارة اللي راح تغير حياته غالبا بتعرف أشياء كثير أعمق وكثير أكثر وخصوصا خطواتها. فاللي حابب أنبه عنه أول إشي وأهم إشي لما تختار مدرب تختاروش على حسب إنه والله جسمه حلو، السوشيال ميديا حلو والله والله حد شو يعجبني والله حلو مثلا، لا اختار مدربك أول إشي حتى لو مدربك يعني الله يكرمكم يعني حمار، مدربك حمار مثلا اختاره لأنك تضوفك فيه. تمام؟ أولا يعني أكثر مدربك فيش عنده جسم فيش عنده علم فيش عنده ولا إشي وبتوفق فيه وأي إشي بيكتب لك إياه تلزم فيه راح توصل تستمر يعني طبعا وإذا قاعد بتتعلم يعني خلال دي بس واثق فيه ومستمر. أما لما تبدأ مع مدرب مثلا لأنه في ناس بتبدأ مثلا مدرب والله عامل تخفيض يلا بنروح عنده توثق فيه لا ما هو رخيص سعر تمام روح عنده شهرين 3 4 بيصوتوا بيشوفش نتيجة، والسبب بشكل عام مش دائما المدرب يعني مرات متدرب ليه دفع رخيص فبلزمش بشوف بالمدرب مش واثق فيه فبرضه بلزمش بيردش على المدرب يعملش الأشياء المطلوبة فبيشوفش نتيجة. والله المشكلة من المدرب بشكل عام هاي بتصير وبس نعم مرات بس المشكلة الأساسية من المتدرب مرات من المدرب طبعا بس مشكلة مرات من المتدرب مش واثق مدربه فشو بصير يغير على حسب راحته على حسب كيفه وحسب شو بيشوف على التيك توك. فأول نصيحة وأهم نصيحة إنك مدربك لما تختار أوفق هاي 1 2 اسأله يعني إشي مش واثق فيه تروحش تسأل غيره. شفت معلومة على التيك توك مثلا بتناقض من مدربك كيلو اسأله قل له مثلا ليش هاي ما احنا بنسويهاش ليش كانت فاهم اتعلم منه فاهم. يعني أنا عن حالي مثال وبعد المدربين باكين شو بيساووا إنه لما حدا يسألني بحاول أفصل له التفصيل ليش سويت، خصوصا لما يسألني أشياء بالبرنامج مثلا ليش والله أنت هذا مش قاطع الفوبيس مثال، أو ليش هذا أنت مكلل الجولات، ليش مثلا بتلعبني ماكسيموم ساعة بالتدريب، ليش تلعبني شتاردي مثال بشرح له التفاصيل هين أما لأني عارف هذول الأشياء ليش بسوي. فهنا بهاي الحالة أنت بتفهم شو قاعد بتساوي بتفهم فبتقنع فبتلزم فبتشوف نتيجة. أما لما عندك شك بشغلة يلا برد على التيك توك ما هو جسمه أحلى من مدربي كبروح بجربها بغلط وبشوفش نتيجة وبزهق وبفوت بالدوامة. هنا بتيجي المشكلة مش واثق مدربك تاني يعني مش قاعد تسأل مش قاعد تتعلم يعني بدكش تتعلم عادي بس أوفق فيه فاهم بس اللي بقول لك إياه طبقه ليش إنه بدكش تتعلم بدكش تلزم مش واثق فيه مش راح تشوف نتيجة بغض النظر عن مدربك خنوع. وثالثا تجربة الطرق المختصرة يعني والله هاي طريقة أحسن هاي الشغلة أسرع هاي الشغلة كذا دائما بتوقع الأغلب إنه يوقع على يرجع نفس الدوامة. أنا ماشي صح بس لازم مشروب الزنجبيل اللي سمعته بالفيديو يلا تجرب الزنجبيل ما اشتغلش معي لازم معاه كل تفاح راح أجربه ما اشتغلش معي ولا وأنا محسود مش ظابطة معي لا المشكلة بالطريقة انك دائما تدور على طرق سريعة مش قاعد بتصبر مش قاعد بتسمع يعني مثلا لو انت ناشي لحالك او حتى مع مدرب انه دائما هاي الطريقة لا هاي الطريقة لا عبر مثلا لا عاي حبوب لا كذا فبتشوف انك بعد اللي 6 اشهر سنة سنتين حتى مش قاعد بتشوف تطور انك تقفز يعني تجرب تمرين لا هذا احسن لا هذاك احسن هذا احسن هكذا احسن دراسة تلعب كذا فهنا بتتشتت وبتلزمش. فنصيحة مهمة دائما لو نرجع على الاساس انه اولا إذا بتختار مدرب توثق فيه، ثانياً تلزم اللي كانت بتساوي فيه، وبعدش إنه إذا فيش عندك خبرة افحص دائماً ابحث استكلاك اللي توثق فيهم اسمع منهم وطبق اللي بقنوه ماب وحتى لو مش يعني حتى من فيديوهات يوتيوب توثق من واحد
بدكش تشرف على مدرب تمام، بس طبق معلوماته طنطه طبيا وتظلش تكفز، يعني اعطي الاشي وقته 3 اشهر 4 اشهر، مش التمرين اسبوع اسبوعين تغيره. هذا التمرين شهر وتغيره، لا على الفاضي، يعني راح تضلك ترجع نفس الدوامه. نفس الشيء بالدايت، يعني كثير ناس والله ما زبطش مع الكيتو خلص معناها الصيام متبقى احسن، او كارنيفور، او عارف شو اللي هو، فبيشوف انه واقع بنفس الدوامه وواقع بنفس الجسم لسنين قدام. فحبيت انبه عنها، غالبا بتفيدكم وغالبا فيكم زميلكم وقع فيها، فكنت بشارككم اياه. خلصت انا تدريب، لعبت اخر اشي بعد ترايسس بعد الكتف الجانبي وخلص. حاليا رايح اكل في مطعم هندي حلال دليته قريب على الاوتيل، اوتيل حتى الشقة تبعتي، فباخذها وبعدها غالبا نرجع اكمل شغل. انه ساينر حاليا توقيت فلسطين 10، انا على 10 صليت الظهر وتدربت واكلت وطلعت، فضلت بتشفي لازم انه ارجع اكمل شغل. حاليا راح اوصي جراب برضه على على الموتور، والله الموتور مرتب. بوصيه للمطعم، بعد من المطعم بروح ماشي على الاوتيل. غالبا احاول اروح على البحر عشان اورجيكم الفيو، بس احاول لانه قريب علي يعني. هاي النية يعني ان شاء الله وخلينا هسه نوصي جراب ونشوف. نصيحة بالسفر بعطيكم اياها، خصوصا لو انت جاي على دولة رخيصة. اول شيء اهم شيء بالله عليك اكتب تكاليفك، تقوليش انا جاي استمتع جاي كذا، اكتب قديش تكاليفك. يعني مثلا دفعت للتاكسي 20 شيكل، دفعت للمطعم 100 شيكل كذا كذا، اكتبهن. شو قديش كلفتك السفرة، او يعني سواء سفرة ونقل، يعني اللي هو انه تابع تكاليفك بالشهر عشان تشوف انت شو قاعد تصرف الاشياء الهبل، او اشياء اللي بتقدر تحسنها فتقلل منها، الاشياء اللي بتقدر مثلا تسافر اكثر تزيد منها. انه في الجيم مثلا او لا مكملات لا يعني مش ضروري، يعني قصدي مثلا جيم او اشياء اللي تفيدك، يعني فاهم هاي بتفيدك، خصوصا لو انت يعني جاي على دولة رخيصة. كثير ناس شفت يعني بشوفها بتوقع بهاي الغلطة، ما هي دولة رخيصة ولا، والتاكسي مثلا بس ب10 شيكل على المشوار، باخذ التاكسي 100 مرة باليوم عشان انه رخيص، فبدفع بالاخر على الاجمالي على اخر السفرة اكثر من اللي متوقعه ب1000 مرة، كانه رايح على دولة اغلى دولة بالعالم. لانه مش قاعد بحسب مصاريف، والله ما هي رخيصة ما هي رخيصة ما هي رخيصة، وبالاخر خلص مصاري على الاشياء هبل وبرضه اشياء بدوش اياها. فبس حبيت اعطيكم اياها نصيحة بتفيدك، يعني خصوصا لما تسافر، خصوصا لو انت الدولة رخيصة، عشان ما تقعدش تقول رخيصة يلا اشتري اشياء بدكش اياها، فتلاقي انك دافع اكثر من دولة غير. حاليا وصيت انا على جراب الموتور، دقيقة بوصل بورجيكم اياه عشان بورجيكم الموتور. بس شو اسمه، انا بعد ما وصلت هاي المرحلة الاحترافية امسك الكاميرا وانا راكبه، لانه انا السواقة ما شاء الله فيش قوانين، فبمسك كاميرا بمسك ايد بدشر لاضة بموت، فخليني انت احترف الشغل بصور وانا ماشي معاه. بس حاليا لا، خلينا نشوف. هذا وصل لمعلم، معلمة نايمة يسيني، مش عارفة مش والله لا والله مش والله وشكا. خلينا نركب ونشوف. أخيرا وصلت على هذا مطعم حلال اسمه لذيذ. هسا أنا بدي أفوت بكاميرا، شو السبب؟ هسا فكروني بلوجر، فود بلوجر لشي وعندي متابعين من فيتنام، بجوز يظبطوني بالطعم يعني مش بالسعر، مش راح أطلب منهم تخفيض أعوذ بالله. بس في احتمال يكافئ يقول لك هذا بلوجر زبطوه بالطعم فبيظبطوا الوجبة غالبا. خلينا نجرب نشوف. لذيذ انديان فود، نجرب ونشوف. يعني التقييم ماشي، راح اطلب رز ودجاج، انا اي واحد بيقدر يسويها، بس الله بعين نجرب ونشوف. بس بعطيكم تقييمي بصراحة، المفروض ان الوجبة تبقى مليحة. يعني وصيت هنا الموجود في دجاج اسمه مسلا شيء هيك بالهندي والله ما بعرف، رز كولا زيرو تقريبا، يعني سعرات منطقية في عالي بالبروتين، اللي تشبعني صراحة 100 جو. هاي أول وجبة لليوم. اللي قبل باكيتات الجبنة والجرانولا، شي وجبة خفيفة مش محسودة فبتساعد نشبع زياد. شوف لآخر اليوم بجوز أروح مطعم هذا التركي اللي حدي، الكيتو برضه حلال، فاهم؟ حد في مطعم حلال الحمد لله. نجيت بهاي الشغلة وهين أعطوني ثلج مع الكوباية، هاي بننزلها أكيد. سمعت عدة مرات ناس تتسمم بسبب المي، إنه ميته مش أحسن شي، فغالبا أنا أكيد أنزل الثلج أغير الكوباية. بتنبئكم من الأشياء اللي بعرفش لا راح يصير معي شي، يعني بس نبعد عن الشك، يعني ليش أجرب هاي الشغلة. فاللي راح أجربه هسه بيجي الوجبة وأقيمها، اللي بيجي هنا بفريكش ما فيش قبول. فرأيي بصراحة هاي الوجبة يا شباب والله كبيرة، مش عارف الرز إذا مش تفمية 400 جرام، بس أهم شي مش عارف شو بدي أخلصها.
خلينا نجرب ونشوف. أنا جربت شوية يعني والله جعانة بس طعمه منيح يعني. أعطيها تقييم 4-5 من 10. لا آسف والله 9-8 من 10. والله مليحة بس كبيرة يعني. الرز كتير 400 جرام. أنت مش غلطان، أنا مش أشطر. الدجاج كبير يعني، أعطيني إياه بقدر هيك وين. هاي كلها دجاج وهذا الصوص تبعهم منيح. قديش سعرها؟ 20 شيكل، $6. منطقي. أعطيها 9 من 10 والله مرتبة. شباب والله طلعت من المطعم وجبة ثقيلة أقسم بالله ثقيلة. فات عليها $5. 20 شيكل ليه يعني على هيك وجبة ثقيلة يعني. الرز 400 جرام، الدجاج ضحك أغلبه هذا الصلصة تبعتهم ودجاج شوي، تعرف ضحكوا علي. أما أنا أغلبه رز بس ثقيلة الوجبة والله ما عرفت حتى خلصت شو ضل شوي. هذا اللي أغلبها الصوصات هاي تبعتهم. هسه حاليا نروح على البحر. بشغلة في ببالي شغلة تعطيكم تفيدكم من ناحية خسارة الدهون، شارككم إياها. بعدها برجع على الشقة، عندي كم لقاء مع المتدربين. بعدها غالبا أشتغل على كم من شغلة بالمحتوى غير ما أكتب محتوى وأنزل بالإنستغرام إني سافرت، لأنه بعد مش منزل على السوشيال ميديا حتى. والله نفسيته كانتش أحسن إشي هاي بعد التلفون وهيك، بس عادي يعني. الحمد لله الكينيا وحاليا بنشحن من شحن للفيتنام. شاي الشغلة. شوفوا بدي أعطيكم مثال على إنه فيش قوانين هين. أعطيكم مثال. شوف زلمة وعبر، زلمة ومرو، فيش ها قوانين. هذا يوقف لك معه طلع واحد. أنا على الله اللي بمرك بمرو. خلينا نروح على البحر ونشوف. أركز أنا بالشارع لا يدهشوني هنا. فيش من البحر. المهم بكيت بشارك شغلة إنه شوف حاليا الأغلب ومنتشرة حاليا. شفتها صراحة من المتدربين عندي 2 أو 3 ودولي إبر التنحيف خصوصا الريتاتروتايد. خلينا ناخذ موضوع إبر التنحيف ككل يعني أشرحها شوي. مشكلة الأغلب 99% من الناس مش إنه بده إبرة جديدة، بده حبة جديدة لسد الشهية، بده إبرة بدون عوارض جانبية. لا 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 لا, لا. لأنه لو مشكلتك الإبرة مثلا بعد ما خلصت الإبرة شفت النتيجة اللي بدك إياها وحافظت على النتيجة، بس 99% تمام 90% من الناس. وحتى لو نطلع على الدراسات في تحليل تلوي ميتا اناليسيز يعني مجموع دراسات على تقريبا اغلب اكثر من 70% من الناس تقطع ابر التنحيف خلال سنتين، وحوالي 80% اذا مش غلطان هيك تقريبا هيك الارقام، بس انه نسبه عاليه فوق ال 50% من اللي كسروا الدهون بيرجعوا بيزيدوهن زي الوزن اللي بكوا عليه، يعني زي ما الوزن اللي بدوا فيه او اعلى يعني. كأنك يا ابو زيد ما غزيت. وعلى فكره الابر يعني اغلبها غالي شوي يعني. سعر الابره ما بعرفش عندنا يعني حوالي 400 300 ل 500 شيكل، والابره بتاخذها كل اسبوع يعني حوالي $150 سنه. فهنا لو نطلع على الدراسات. ثانيا انا شو قصدي المشكله الاغلب مش الابر، لانه يعني الاغلب بعد ما يقطع الابر شو بيعمل الابره؟ شو بتفيده؟ تسد شهيته. بعد ما تسد شهيته شو بيساوي؟ شيء واحد، بيرجع بوكل نفس. بعد ما يقطعها شهيته بترجع تفتح، بيرجع بوكل نفس الشيء، ووزنه بيرجع يزيد زي ما بكى وغالبا اعلى. وهاي خليني اعطيكم قصه يعني سمعتها مرتين صارت معي. بكى دكتور فات معي يعني دكتور عيني ليه هدفه مثلا بكى ينزل الدهون وزنه 94 تقريبا. صحيح يعني القصه لانه صراحه من الاشياء اللي يعني ما سمعتهاش كثير. فكان لي من انا كل حياتي وزني بحدود 88 89. فاخذت الابره لما شفت وكنت اعطيها للناس قلت اجرب يعني بدي انزل وزني. اخذتها نزلت ل 79. بعد ما قطعتها وزني زاد اكثر من كبد، من اكثر من 88 صرت 94. وقلت له انا بسبب انه اشرح السبب. قلت له السبب فقال لي حتى يعني بلا حتى انا بشوفها لما اعطيها للناس ما بتيجي تطلب بدي تعرف تصريح عشان اخذها اعطيها اياها، فيجي بعد بشهرين اول شيء بينزل 15 20 كيلو، بعدها برجع بزيد الوزن اللي نزله وغالبا اكثر. فالسبب الاساسي انه الابر نفسها شو بتشتغل على سد الشهيه، انه شهيتك تصير اخف فتاكل كميه اكل فتنزل وزنك تمام. بس انت هل عرفت كيف سدت شهيتك؟ لا. يعني انت بس من الابره قطعت الابره زي انك وكيت كابت الشهيه، قطعت الابره بشرب الابره قطعتها فتحت الشهيه وزنك زاد وصرت تاكل زي كبل واعنى. فللاغلب بده اياه باختصار اولا والاهم انه خطه اكل مخصصه له.
اللي عارف إنه بينزل وزنه كيف، ملزم فيها مثلًا، عارف يستمر عليها، مستمتع بالأكل نفسه، يعني مش حاسس إنه مثلًا بعقاب أو إنه مية جوع مية تعب كل اليوم، حاسس إنه وأنت دخلت 6 أشهر وحاسس إنه حياتي مدمرة وإشي، لا، خطة أكل تناسب حياته، إنه عارف يوازن الكميات أولًا، ثانيًا خطة تمارين تناسب حياته برضه وشغله، يعني تلائم مع 3 4 أيام مثلًا 5 حسب الواحد شو بيرغب، فهيك يشد جسمه ومش بس ينزل بالوزن، وهذا بيساعده لمّا ينزل يحافظ على النتيجة. فخطة أكل، خطة تمارين، وأنا باللي باشوفه الأغلب مشكلته الالتزام، فهنا بيجي دور المدرب والمتابعة، إنه مدربك يتابعك، إنه يسألك شو صار معك كذا. أنا باشوف هاي الشغلة كتير بتفرق وبتزيد من الالتزام، لإنه المدرب حاسس إنه في حدا وراي أنا مش لحالي، فهاي الشغلة بتخلّي الواحد يشوف نتيجة أحسن. أنا اللي باشوفهن الأساسيات ال3: المتابعة والتمرين والأكل. بعدها الإبر تيجي يعني بالصدفة لازم تعتمد عليها يعني كمكمل أو كإشي، لإنه إذا عندك الخطة الصح والتدريب الصح والمتابعة الصح ما عاد تشوف إنك فيش حاجة لإبر، تشوف إنك فيش حاجة ولا لإشي، لإنه أنت مستمتع بالإشي، شايف نتيجة وعارف تستمر، هو الأساس. أما الإبر الأغلبية إيش فيجي بيغيرش ولا إشي، اليوم باخد إبر سد شايته أغلب بتدربش لمّا ياخد إبر، خسر الكتلة العضلية، والله وزني نزل 20 كيلو بشهرين 3. بس بعدين شو صار فيه، زدت ال20 كيلو مرّيت 30 كيلو وبديت رجعت لنقطة الصفر، فهنا ما استفدتش إشي ورجعت لنقطة البداية. دايمًا والله العظيم نصيحتي يعني لمّا بدك تروح على الحلول السريعة، إبر، حبوب، حوارق دهون، عمليات حتى، إنه وزنك شوي عالي، فطلع على الأساس هل أنا بعد ما بلشت آخذ إبر هل أنا قاعد باتعلم شو قاعد باعمل، يعني من أكل من تدريب من كذا، والّا بس آخذ الإبر سديت شايتي وخلص. إذا هيك عملت طبعًا أعمل 100% 99% يالّا. أول ما تقطع الإبر راح ترجع نقطة الصفر، وإذا مش أسوأ، وزنك يزيد، العضلات تخسرها، نفسيتك سيئة، تلم بس حوار الجانبية وتخسر مصاريك. فهاي حبيت أنبهكم عنها، وهي شفتها بالدراسات، شفتها على ناس فادت معي بالتدريب، بكون مجربين قبل الإبر، وإنه شايف إنه نزل وزنهم ورجع زاد. وثلاث برضه سمعتها يعني من الناس اللي زي ما كنت معني بالتدريب مثلًا مرتين، سمعت من دكاترة من اللي بيعطوا مثلًا هاي الإبر، شوف إنه بعد فترة المتدرب رجع وزنه، مش المتدرب، اللي المريض نفسه رجع، مش المريض حتى، اللي طلب هاي الإبرة يعني رجع لنفس نقطة البداية ومرات أعلى من وزنه اللي بدأ فيه. فحبيت أنبهكم عنها، نصيحة بتفيدكم، برشاد شو الحلول السريعة، وبرضه إذا ذكرتها قبل تمرين شد في الجانبي، لأنه الحلول السريعة دائمًا راح أنت تفكر إنك لو اختصرت طريق اختصرت بعدها رجعت لنقطة الصفر، فانتبهوا منها، نصيحة مهمة خصوصًا بالخسارة الدهون والكتلة العضلية أو شد الجسم يعني. شباب حاليًا وصلت للشق أخيرًا، الوجبة والله هاي الأكل الهندي ثقيلة، حاسس إني خدرت، غالبًا آخذ مونستر. جرعة الكافيين عندي اليوم عالية حوالي 300 350، بس مجبور شوي لإني نمتش مليح اليوم، يعني تقريبًا صحيت على 3 الصبح وفيت فلسطين بسبب اللي قلت لكم إياها، قصة الشقة، وبعدها سويت يوم كامل. فعلى كل حال حاليًا الساعة بحدود 11:30 الظهر توقيت فلسطين، يعني راح أكمل شغل وبعدها غالبًا متشفى لليوم. من ناحية الفلوج صورت لكم عدة أشياء يعني من ناحية معلومات عامة من الجيم، شوي بالجامع والأكل، فإن شاء الله استمتعتوا، إن شاء الله استفدتوا، هذا أهم شي بالنسبة لي. هسا يا ريت يعني زي ما قلت لكم أنا جديد بالفلوجات، طبيعي أغلط، طبيعي ما يبقاش أداء أحسن شي، طبيعي شوي مثلًا الأشياء اللي أفوتها مش متعلقة بالشي اللي بفيدكم يعني. بدي أسمع اقتراحاتكم بالتعليقات، شو بقدر أحسن، شو بدكم تشوفوا بالفلوجات الجاي مثلًا، هل بدكم تشوفوا مثلًا شوي بحياة أكتر أو مثل معلومات أكتر بالأكل أو التمرين، هل أعمل فقرة أسئلة وهي بفكر فيها يعني كفقرة أسئلة كل فلوج إنه أجاوب فيها أسئلتكم سواء باليوتيوب أو الإنستجرام، وساعتها اللي تستفيدوا أكتر وتستمتعوا أكتر، وبرضه الفلوج يبقى شوي أطول، يعني تقدروا تاخذوا معلومات أزيد، وهذا الهدف. فهاي بالنسبة لفلوج اليوم، يعطيكم العافية، شكرًا على وقتك وبس.